السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ احوالكم، اموركم؟ ان شاء الله بخير. اليوم هاي الحلقة راح انزل جبت لكم طريقة شلون راح تنزلون العاب اندرويد على الحاسبة. وهذا الموقع تميز البرامج مالته ما بي فيروس، اصدارات جديدة، هواي بعض الشغلات بي، يعني ما بي صلاحية، يعني بي مفعل من جوجل بلاي. هذا الموقع راح تلقوا الرابط مالته اسفل الفيديو. راح اراويكم، هو سهل جدا، يعني ما بي اي اشكال. هسه يعني هاي Clans of Clans، هاي اللعبة تقدر منها تنزلها عن طريق تحميل من هنا، وراح تنزل عندك اللعبة ما بيها اي اشكال. مثلا اي برنامج اللي حاب تكتبه، مثلا اي جوجل. المهم يعني جروا كل فكرة البرنامج. جينا نبي اصدارات كاملة لاصدارات برامج الفيس والشات او برنامج تحميل مقاطع فيديو. راح اوريكم الفكرة مالتي شلون تدوسون عليه على الرابط تحميل من هنا، تحطوا تحميل، راح ينزل عندكم البرنامج، ماكو اي اشكال. هسه انا نزل البرنامج، راح تقدر تفتحه وتحمله. برنامج موثوق به 100%، ما بيه اي فيروس او في شيء او يأثر على الجهاز مالتك خاصة. ان شاء الله هذا مقطع فيديو بسيط، وان شاء الله عجبكم وينال اعجابكم. ما عليكم، بس اذا عجبكم الفيديو لايك، ما عجبكم تعليق او في شيء، يعني مو او بعد او عندك اي مطلوب او في شيء تريد تطلبه عمود نزل اياه شرح. تحياتي لكم، الى اللقاء.